وردك يا ابو جازي ولا بفضول، نعم ابو رجل يخلف نعم دونها، حفلة شعشع نباها وقول وبقول مرحبا ترحيبة ما اختلف قانونها، الرجال اللي لهم عندنا قدر وقبول مرحبا والثانية بالوفا يثنونها. لي 3 ليال ما ذوق المبات، اتفق لي شطر وامسح لي شطر، وان بدعت ببيوت فاخرات تفتخر فيني وانا فيها افتخر، القوافي والمشاعر حاضرات يا البلاخي عنك ما عندي عذر، يا هلا عد النجوم المرقبات عد ما تبعد وما هل المطر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما، والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا، والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.